السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أنا أهنئ أسود الأطلس رغم عدم تتويجنا بكأس إفريقيا للأمم، فهم أبلوا البلاء الحسن وفازوا خلال هذا الشهر في هذه الإقصائيات حتى وصلوا النهائية. ولكن أنا أرى أن هذا الكأس كأنه أخذ منا غصبا، أخذ منا غصبا. ما فعلته السنغال، ما فعله المدرب السنغالي، وما فعله اللاعبون السنغاليون وكذلك جمهورهم شيء لا يعجب بتاتا، لا يعجب بتاتا. المهم أنا أهنئ فريقنا الوطني على لعبه وعلى احترامه، وكذلك الجمهور المغربي على احترامه في الملعب وعلى حسن ضيافته وعلى سعة خاطره، وكذلك اللاعبين على احترامهم في اللعب وعلى قتاليتهم في اللعب أفضل وأحسن من الفريق الخصم اللي ما بغاش يصبر، اللي جاتو ضربة جزاء، وكانت هذيك ضربة الجزاء ضربة حقيقية ماشي كذوب، ضربة حقيقية وواقعية، وما بغاوش يمتثلوا لأمر الحكم وخرجوا، وأمرهم المدرب ديالهم باش يخرجوا، وأمرهم الجمهور ديالهم باش يخرجوا، وخرجوا من الملعب باش يخسروا لينا الكاس، كاس إفريقيا اللي حنا نظمناه، فقط باش يخسروا لينا كاس إفريقيا اللي حنا نظمناه، اللي كان ناجح وهو ناجح واستمر واكتمل إلى النهاية ناجحا رغم أنف الحاسدين والحاقدين. داروا هذاك التشويش، داروا التشويش على فريقنا للأسف، داروا التشويش على فريقنا، عطبوا لينا اللعابة ولاو كيلعبوا ب10، رغم ذلك ما فازوا علينا غير بهدف واحد. شوشوا، كان عندنا ضربة جزاء في النهاية، نهاية الشوط الثاني، كان غادي يماركي فقط وهنا ربحنا الكاس، ولكن للأسف هذاك الفريق وهذاك المدرب من نهار جا من طنجة وهو هز شوكته علينا، من نهار جا من طنجة للرباط وهو نايض، ما خلى ما قال في المغرب، ما خلى ما قال في التنظيم، ما خلاو ما شوشوا، ما خلاو ما داروا. للأسف الشديد هذوك الناس كانوا كيشوشوا قبل ما تبدا المباراة، وملي بدات المباراة بمجرد ما قال المدرب الحكم باللي كاينه ضربة جزاء رفضوها وما بغاوش يمتثلوا اللاعب، وشوشوا على اللاعب، وشوشوا على والجمهور ديالهم دار العنف، هجم على الملعب، ما خلاو ما داروا. لو كان ما كانت تما القوات المسلحه الملكيه ضدهم، اللي ما خلاتهمش، منعتهم من العنف، كانوا غادي يهجموا على اللعابه ديالنا، وهما اللعابه ديالهم مشاو خرجوا من التيران. اش هاد الشيء؟ اش هاد التخربيق؟ هاد الشيء عمر ما شفتو في شي ملعب، في شي حفل كروي، عمر ما شفت بحال هادشي في شي حفل كروي الا في هاد المباراه اللي كاينه بين السنغال والمغرب. بغاو ياخذوا الكاس صحه وخداوه صحه، بغاو ياخذوه بالزيز وخداوه بالزيز باش ما كان. فينا هما دوك اللي قالوا حنا المغرب داير كولاسه والقجع داير كولاسه والمغرب غادي يدي الكاس صحه والمغرب شاري اللعب والمغرب شاري الكاس وما غاديش يخرج من المغرب، وقالوك هما ظلمناهم وتعدينا عليهم وكيقولوا باللي ربحنا، زعما كيقولوا باللي في المباراة اللي فاتوا المغرب خدا ربح ظلما، وكيقولوا باللي الكاس غادي ناخذوه ظلما. ايوا راه ما خديناه دابا. ايوا فين هو وجهكم؟ فين غادي ديروا دابا وجهكم اللي تقولوا حنا غادي ناخذوا الكاس ظلما؟ هذاك المدرب ديالهم كان قال لهم خرجوا، اللعابه ما بغاوش، رفضوا البيلانتي، وهي بيلانتي كاينه، بيلانتي فقط بغاو يشوشوا على هذيك بيلانتي، فقط بغاو يديروا التشويش كيما جا من طنجه، من نهار اللي جاو من طنجه هما دايرين التشويش على هذا الكان، بغاو يبينوا باللي هذا الكان ما ناجح، وهو ناجح على رغما عن انفهم، عن انوفهم. شوشوا على اللعابه. داروا لهم تشويش كثير، عصبوهم، شوشوهم، ما حتى ملي غادي ماركي ابراهيم دياز شوشوا عليه بزاف، ما خلاوهش يماركي على خاطرو، داروا التشويش بزاف، ما عرفت اش داروا، الله اعلم اش كانوا كيديروا ليه ملي كان غادي يماركي. الدري ما قدرش يضرب الكره، غير بحال الا مسها فقط، ولا ما تقولي غير بحال الا متفقين على هذيك، بحال الا متفقين ما يماركيش فقط باش يكملوا المباراه وباش ما يخسروا لينا الكان اللي درنا حنا في بلادنا، ما يخسروش لينا اللعب اللي درنا، هاد الكاس افريقيا اللي درنا في بلادنا باش يكمل. ملي دار بحال يهددوهم، يا حنا اللي نربحوا يا نخرجوا من ال terrain، يا حنا اللي نربحوا يا نخرجوا من ال terrain، ما نكملوش معاكم اللعب. هادشي اللي خرج من السنغال ما كنتش متوقعاه، عمرني توقعت الشعب هاد الفريق السنغالي ولا الشعب السنغالي يدير هكا. حتى الشعب اللي كيتفرج في دار اكثر من اللي داروا اللعابه. ما كنتش منتظره منهم هذا الشيء، ما كنتش نتوقع منهم هذا الشيء. انا قلت مصر الجزائر ولكن ما كنتش متوقعه من السنغال دير بحال هكا. الناس تلهفوا، الله يستر على داك الكاس، الناس تجحموا عليه. حنا الحمد لله المغاربة شبعانين، اللعابه ديالنا شبعانين، حنا الحمد لله المغرب كله شبعان، ماشي بحالكم نتوما. لو كان دابا المغرب اللي دا الكاس، انا ما عرفت كيفاش غادي يديروا هادوك، اش غادي يديروا لينا، اش غادي يديروا في الملعب، اش غادي يديروا هادوك الناس ديالهم في الملعب ولا اللعابه ديالهم. ما عرفت انا اش غادي يديروا، غادي يديروا شي حاجة اكثر من داكشي اللي داروه ملي كانت ضربه جزاء. لا اله الا الله محمد رسول الله. قالوا حنا نديوها صحة نديوها صحه. ما تقولي غير هذاك الدري قالوا ليه ما تماركيش باش يستمر اللعب وباش ما يخسر الكان عندنا حنا في بلادنا. للاسف الشديد هادشي اللي بان لينا، هادشي اللي بحال هكا اللي فهمت، باش يستمر اللعب، لان ما بغاوش هما يقبلوا ديك ضربه الجزاء، ولو هي ضربه جزاء ما بغاوش يكملوا اللعب. انا هادشي اللي بان ليا، او انهم خداو فتره ليست بالهينه باش يشوشوا على اللعابه ديالنا، شوشوا عليهم بالمزيان وشوشوا على وبقاو كيعطبوا لينا في اللعابه ديالنا، وشوشوا على ابراهيم دياز اللي غادي يماركي الهدف، ما خلاوش يماركي على خاطرو، شوشوا عليه مزيان. كيفاش غادي يدير داك اللاعب باش يماركي؟ ما بمجرد ما قال الحكم ضربه جزاء خصها تنفذ في وقتها، ماشي يبقاو يديروا يلعبوا عليهم بالسوايع ويشوشوا عليهم ويعصبوهم، وفي الاخر ما يقدروش يماركيوها، ياثروا عليهم نفسانيا وجسديا في كل شيء ومعنويا. هادشي اللي داروا السنغاليين ما كانش في الحسبان. انا كنت كنعتبر الدولة السنغاليه شقيقه، كنت كنعتبرها هي الشقيقة ديالنا في افريقيا كلها، هي الشقيقة ديالنا في العرب وفي افريقيا كلهم. للاسف الشديد دابا من اليوم نعتبرها عدوه ديالنا. انا كنعتبر دابا السنغال عدوه ديالنا، ما افريقيا كلها ما بقات كتهمني. انا بعدا افريقيا كلها ما بقات كتهمني نهائيا، غادي نضربوا عليها، نديروا عليها كروه، وحتى هذاك الكاس ديال افريقيا ما بقاش كيهمنا. انا نبغي التوجه ديالنا، ولو ما نبغيش التوجه ديالنا يدوز جهة العرب ولا جهة افريقيا. انا بغيت التوجه ديالنا يدوز يكون جهة امريكا، جهة اوروبا فقط. المغرب يلعب مع الاوروبيين، يلعب مع الامريكيين، يلعب كاس العالم فقط. ما عندنا ما نديرو بافريقيا، ما عندنا ما نديرو حتى العرب اللي ما كيبغيوناش، ما عندنا ما نديرو بهم. افريقيا اللي ما كتبغيناش ما عندنا ما نديرو بها، bye bye، نساوها. سينغال point final، صافي، عطيونا باتساع بلادنا، يديروا الفيزا. ما بقيناش باغيين هاد التسيب، ما بقيناش باغيين هاد الهجوم اللي كيهجموا علينا هاد الناس بلادنا اللي جاي يدخل مدرعه. لا، ديروا الفيزا، نبغيو الفيزا، صافي. ما بقيناش حنا عرفنا عدونا مصدقنا. هاد الكان بين لينا مزيان، هاد الكان بين لينا مزيان عدونا مصدقنا. حنا ما ربحناش الكاس ولكن ربحنا بلادنا، ربحنا شعبنا، ربحنا نفسنا، راسي راسي، نشجع نفسي، نشجع بلادي، نبغي بلادي فقط لا غير. عندنا اعداء كتار، عندنا الناس ما كيحبوناش، ما بغاوش لينا الخير، ما بغاوش لينا النجاح، حسديننا من جميع النواحي. الواجهة اللي خصنا نفتحوا عليها هي اوروبا، هي امريكا، هي الدول الغربية فقط. ولو ماشي مسلمين هما مزيانين، ماشي بحال هاد ولو ماشي مسلمين مزيانين، ماشي بحال هادو اللي مسلمين وحاقدين علينا وحاسديننا وباغيين يطيحونا باش ما كان. هذاك غير كاس، اي واحد غادي يربحو، سواء المغرب سواء السنغال، بحال بحال. اللي ربحوا بصحته، ولكن ماشي بهذه الطريقه، ماشي بهذه الطريقة. للاسف الشديد السنغال ولات هي اكفس من الدول الاخرين اللي كلهم كانوا حاسديننا ما باغييناش، هي اكفسهم. هاد افريقيا كلها يديروا الفيزا، ما بقيناش باغيين اي واحد يدخل لبلادنا ويجي يعيش معانا. حنا بغينا الفيزا، بغينا الفيزا لافريقيا، بغينا الفيزا للعرب. ما يدخل حتى شي واحد لبلادنا الا وعنده فيزا، ما يدخل حتى شي واحد لبلادنا الا وعنده فيزا. ما بقيناش باغيين بلادنا تدرع اي واحد يدخل ليها. هاد الافارقة اللي ما عندهمش الفيزا، اللي ما عندهمش الوراق، يخرجوا من بلادنا. حنا ما بغيناش يبقى في بلادنا شي واحد اللي ما عندوش الفيزا. هادشي اللي بغيت، هادشي اللي نبغي انا نقول، اللي بغيت نقول، والمغاربة كلهم اللي عندهم قنوات يقولوها، اي واحد يقول هادشي في قناته. حنا بغينا بلادنا تنقى، بغينا بلادنا تنقى من اللي ما كيبغيناش. ما نبغيوش يعيش معنا شي واحد ما كيبغيناش. كفانا نفاقا، كفانا كذبا، كفانا نفاقا، كفانا كذبا. اي واحد جا يبين لنا باللي كيبغينا ويكذب علينا، ما كيبغيوناش، ما كيحملوناش. كل واحد كيبغي مصلحته، كل واحد كيبغي كل واحد كيبغي غير راسو ومصلحته. ما كيبغيوناش، دايرين علينا، هما اللي دايرين علينا كولاسه، هما اللي دايرين علينا مؤامرة، وراهي بانت، ماشي حنا اللي دايرينها. حنا درنا نظمنا هاد الكاس بحسن نيه، وشوف شحال من سنة ما نظمناه، سبحان الله. واللي نظمناه عرفنا مزيان عدونا وصديقنا. حنا ماشي مهم هذاك الكاس، خلينا ليهم وخلينا ليهم حتى افريقيا كاملة. حنا ما بقيناش باغيين نتعاملوا مع الافارقة، ما بقيناش باغيين الافارقة يكونوا عندنا في بلادنا. اللي ما عندوش اوراق يخرج من بلادنا. اللي ما كلهم غير عدوانيين، كلهم عدوانيين، كلهم ما كيبغيوناش، جالسين غير بحيث على مصلحتهم. اللي ما عندوش اوراق يخرج من بلادنا، سواء كان عربي، سواء كان افريقي، سواء كان اللي اي جنسية، يكون عنده اوراقه، يكون مسجل وبوراقه وبمسائله، يجلس مرحبا به. ما عندوش اوراقه، جاي هربان، جاي شمكار، جاي مريض، الله اعلم اش يكون، جالسين حنا في بلادنا يخرج علينا. بانوا على حقيقتهم في الملعب، بانوا على حقيقتهم شحال عدوانيين، بانوا على حقيقتهم شحال مجرمين. كانوا غادي ينزلوا يمشيو للملعب باش يتعداو لينا على اللعابه ديالنا ويديروا الشغب، بداو كيهرسوا في الملعب. هادشي ما قبلناش. بين لينا مزيان السنغاليين اللي مسلمين واللي قلنا خوتنا والصديق الوفي، هادشي كله ما كاينش. بانوا على حقيقتهم، بانوا بانهم اكبر المجرمين، اكبر المجرمين، اكبر المكرهين في كارهيننا. وهما دايرين الخطة ديالهم من اللي جاو من طنجه، واللي جاو علموا الجمهور ديالهم، قال لهم حنا غادي نجيو، وتلاقاو لهم الجمهور ديالهم وداروا عليهم اكتظاظ، رغم ان كانت تما القوات اللي حامياهم، داروا عليهم اكتظاظ. هما اللي كانوا باغيين هذاك الشيء، باغيين هم يجيو تلاقاو ليهم. وناضوا خرجوا بيان. علاش قال لك هما، قال لك هذاك المدرب باللي اللعابه ديالو في خطر. حنا اللعابه ديالنا اللي كانوا في خطر، اللي كانوا غادي يهجموا عليهم الجمهور ديال السنغال، هما اللي كانوا في خطر بالمعقول. اما اللعابه ديالكم راه جمهوركم هذاك، جمهوركم انتم اللي علمتوه وتلاقى لكم، وكان تما القوات كانوا حاميينكم، والبوليسي هذاك رجل الامن كان كيدفع الناس السنغاليين باش ما يتزادوا مع اللعابه، واللاعب كيضرب في البوليسي كيقول ليه بعد خليهم. اذا نتوما كنتو دايرين هذاك التشويش وكنتو باغيين هكاك، وكان مقصود من طنجه، كان مقصود هادشي من طنجه للاسف الشديد. ودرتو بيان وقلتو راه نتوما كان فريقكم في خطر، وهذاك التنظيم ماشي هو هذاك، والجزائر كانت احسن منا في التنظيم، ياك هكا قال المدرب ديالكم اللي داخل بعافيته وباغي يدي الكاس باش ما كان، ودرت تشعويد ودرت تنوعير وما خلى ما دار على ديك ضربه الجزاء. علاش ما يقبلها؟ بحال اي حكم، بحال اي مدرب، بحال اي لعابه يقبلوها. الناس قبلوا، كاينين ضربات جزاء ما كاينينش ونفذوهم عليهم الناس وما داروش اللي درتوه نتوما، وهذيك ضربه جزاء حقيقية ودرتو عليها، قمت عليها القيامة، وهي باش ضريتو لينا اللعابه ديالنا وأديتونا حنا كاملين. الله ياخذ فيكم الحق. سير الله ياخذ فيكم الحق، والله يجعلكم هذاك الكاس ما يدخل عليكم بخير، وحنا ان شاء الله نكونوا دائما الخير الخير الخير. والحمد لله امطار الخير والرحمة على بلادنا وكيتعود علينا بالخير والنفع. همكم نتوما وحبسوا علينا داك التصدير، داك خليو لينا خضرتنا، خليو لينا فاكهتنا، خليو لينا السلعة ديالنا في المغرب، خليو لينا حنا المغاربة اللي نستحقوها، خليو لينا خضرتنا وفاكهتنا ترخص لينا. ما باقيش تصيفطوا لديك افريقيا، ما باقيش تصيفطوا لديك افريقيا. حنوا في ولاد بلادكم، حنوا في الفقراء ديال بلادكم، اعملكم تبيعوها فابور، اعملكم تعطيوها لهم فابور وما تصدروهاش لهذوك الناس. هذوك الناس ما كيبغيوناش، لو كان لقاو يخرجونا من ديورنا، لو كان لقاو يخرجونا من بلادنا. انا هادشي اللي بان ليا. برقوا فينا العينين، حلوا فينا فمهم، برقوا فينا عينيهم، وما بقى غير يخرجونا، يخرجوا المغاربة من هذاك ال terrain ويبقاو غير هما. وانا هادشي اللي ما بقاو يخرجونا من المغرب يبقاو هما فيه. انا هادشي اللي بان ليا. اذا داكشي كله اللي كيديروا في المغرب ماشي غير الافارقة الاخرين، راه حتى السينيغاليين كلشي بحال بحال، افريقيا كلها بحال بحال، من A حتى Z، عربها ومسيحيينها واللي غادي يكونوا يعبدوه كلهم بحال بحال، كلهم كيكرهوا المغرب. الله يرحمك الحسن الثاني، الله يرحمك الحسن الثاني اللي خرجت كاع من المنظمة الافريقية سنين سنين. وعندك الحق، ما كيسواو ما كيصلحوا، ما كيسواو ما كيصلحوا. صافي خدموا معاهم بالسياسة، ما بقيناش باغيين نخدموا معاهم ديك السياسات سهلة وحنا مزيانين وانتم خوتنا وشقائنا. لا، ماشي اشقائنا، ماشي خوتنا، بانوا على حقيقتهم. هاد الكره بينت لينا شحال ديال العيوب، بينت لينا شحال ديال المسائل. وقال لك حق البيان، حنا ما فريقنا ما يلعبش داك، ما يتدربش في الملعب اللي كاين فيه الفريق الخصم. احنا والله اعلم واش داكشي صح ولا كذوب، احنا ما نكونوش هنا، احنا بغينا هاد l'hôtel ما بغيناش هذا، تشرطوا علينا كلشي. داكشي اللي بغاو داروه ليهم، ومع ذلك مخرجين البيان وكيعيبوا فينا. قال لك الجزائر هي منظمت الكاس احسن منا. فينا ودي اش هادشي تقولها ودي هاد المدرب، هاد المدرب ديال السنغال، انت راك جايب عافيتك وجاي انت اللي جايب مؤامرة، مأمر علينا، داير مؤامرة علينا، وخططك علينا جهنميه، واسحارك وشعوذتك والشعوذة ديالكم الله يستر. حتى ديتو داك الكاس بعنوه، ربحوا به. حنا ربحنا، حنا بعدا ربحنا، عرفناكم على حقيقتكم. اول حاجة ربحنا عندنا السنغال zéro، عرفنا على حقيقتها، ما بقاتش شقيقه ولا صديقه. عولوا على المغاربة غادي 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 ما يعبركمش. عولوا على المغاربة فين ما شافوا شي واحد اسود اللون، ماشي اننا عنصريين، شي واحد افريقي ذو البشرة السوداء افريقي غادي يدفلوا على كمارته، ما يسوقوا ليه، ما يديوها فيه، ما يعبروش. صافي سالينا، ما بقاش داك اللعب. صافي عرفناكم على حقيقتكم. الا لقيتو نتوما غادي تخرجونا من ديورنا وتسكنوا فيهم. هادشي اللي غادي ديروه، ماشي حنا عنصريين. كثرنا لكم الشان، كبرنا لكم الشان، عبرناكم. ايوا صافي بنتو في هذا الكاس، بنتو على حقيقتكم. قال لك حكيمي ما يستحق الكره الذهبية، يستحق واحد اللاعب عنده هو في الفريق ديالو. علاش بالسلامة ما يستحقها؟ علاش انت اللي تستحقها، انت اللي تستحقها. ايوا سير قولها لدوك اللي قالوا الدول الاوروبية، قولها للدول الاوروبية والعالمية اللي عطاوها ليه، قولها ليهم، سير قولها ليهم انت، ماشي قول ليهم علاش عطيتوها ليه، انت اللي تستحقها بوحدك. تم بين الحقيقة ديالكم والخطط ديالكم والكراهية ديالكم اللي مخدمين علينا، اللي جايين بهذيك التهمجيت، وجايين بغيتو تديو الكاس باش ما كان زعما راه جايب عافيتك وعافيتك شعله، زعما راه خص المغرب كتقولوا باللي حنا شاريين الكاس وغادي نديوه، خصكم نتوما ديروا، خص نتوما زعما توقفوا لينا. راه هذيك ماشي ضربه جزاء، غير حنا دارها لينا الحكم باش يربحنا. ما هذا يا هذا، اش هذا الشيء؟ وقول قول قول وقول جايب عافيتك باغي، ما كاينش داكشي، حيت عارف حنا ما عندناش هذاك. لو كان كنا حنا كنشريو الكيسان، لو كان كنا حنا كنشريو، لو كان حنا دينا شحال من كاس، ما يكونش عندنا غير واحد. كان شحال كنت دينا 10 الكيسان ولا 20، ماشي غير واحد الكاس. ماشي غير باينين دوك اللي كيديوها بحالكم ماركم وبحالكم نتوما، راه كيكون عندهم بزاف، 1 2 3 4 10. دوك اللي كيديوها راه واصلين 7 8 د الكيسان، وانتم وصلتوا دابا 3، الله اعلم، غير بالزيز كتديوها بهذيك الطريقة المشينه. لو كان حنا كنا كنديو بهذيك الطريقة الخبيثة، الا ما ديتوه بالعنف ديو بهذيك الطريقة المشعوذه، هذيك الطريقة الخايبة اللي درتو. لو كان حنا نديرو بحالكم لو كان دينا شحال من كاس كاع، ما نكونوا سنين هذه ما دينا الكاس بالسلامة. اللي كتقولوا راه الحكم داير لينا زعما باش دار لينا باش نربحوا، ايوا كان عليه يخرج واحد جوج لعابه ولا ثلاثة باش نماركيو، ولا كنا شاريينو. ايوا حنا الحمد لله ما شاريينوش. ونايض زعما جاي من طنجه، زعما عافيتك شعله، زعما راه قلتو راه القجع غادي يدي الكاس بالزيز، غادي يقلعوا لكم، ما غاديش يخليكم نتوما تديوه. اذا خصكم زعما ديروا لينا دوك الخطط، خص ما تخليو حتى شي الحكم يدير زعما شي ضربه جزاء ولا شي حاجة، باش زعما راه باش تبينوا للناس باللي داك الكلام ديالكم اللي كتقولوا نتوما ودوك اللي ما كيبغيوناش، راه زعما راه الكاس باقية في المغرب، راه بيديروا المستحيل باش يديوه هادشي. ولكن داكشي كله كذوب، وانتم عارفين بلي داكشي كذوب، وكنتو خايفين من اللعابه ديالنا، وداكشي كلشي تشويش. ما هذاك ما هذاك ما هو الا تشويش، ما هو الا تشويش على الفرقة ديالنا باش تلفوهم، باش تربكوهم. ايوا راكم نجحتوا في التشويش، نجحتوا في الارتباك، ولكن فقدتوا دولة، فقدتوا المغرب، فقدتوا شعب مغربي كان كيبغيكم ما بقاش كيبغيكم، فقدتوا شعب مغربي كان كيحبكم ما بقاش كيحبكم، فقدتوا شعب مغربي. لا نتوما لا مصر لا الجزائر لا جميع الدول اللي بحالكم واللي معاكم، كلكم مسكين بغرفه واحدة، سالينا، كلكم مسكين بواحد المغرفه، واحد المغرف واحد، بحالكم بحالهم. افريقيا كلها لا عربها لا مسيحها لا دوك اللي ما كيعبدوا كاع والو، كلكم بحال ما حتى زيد. والعرب اللي معاكم حتى هما مشاو معاكم، الله يعاون، كلشي فرحان لينا وفرحان لينا اللي ما ربحناش. ايوا مبروك عليكم الا فرحتوا، مبروك عليكم، وحتى حنا مبروك علينا اللي عرفنا عدونا صديقنا، وحنا راه ما والدينا الكيسان، ولا حنا شبعانين وفريقنا شبعان، والحمد لله حنا درنا التظاهرة ونجحنا فيها، ورغما عن انفكم، وربحنا الرهان، وربحنا دول صديقه وعزيزه، وربحنا ناس كبار ودول كبار، ماشي بحالكم نتوما. دابا نتوما راه غير عالة علينا، ودابا تهنينا منكم صافي. الى ما زبالة التاريخ نتوما عالة علينا، الى ما زبالة التاريخ، افريقيا كلها الى ما زبالة التاريخ. الشعب الافريقي ما بقاش همنا، خليو لينا خضرتنا، خليو لينا فاكيتنا، خليو لينا، ما تبقاوش تصدروا لينا سلعتنا ليهم ب0 درهم، ما تبقاوش تصدروا لينا، خليو داكشي لبلادنا، خليو الفقراء ديالنا يعيشوا والناس ديالنا يعيشوا ويتمتعوا، ما باقيش تصدروا لهم. اللي بغى شي حاجة يمشي يجيبها، يمشي يحرثها، يمشي يزرعها، دبر راسهم، كل واحد يعتمد على راسو. ولا بغى يشري، ولا بغاو سلعتنا يشريوها بالثمن، واللي بغى يدخل للمغرب الفيزا ديال سدوا الحدود، واللي بغى يدخل بالفيزا، ما بقاش داك بركة، صافي بركة علينا، بلادنا عمرت، الله يجعل البركة. بلادنا بغينا حنا غير بلادنا وما بلادنا فيها، واللي جا ليها يدخل ليها بالفيزا، يدوز 3 شهور يخرج سياحة، يخرج ما يجلس، اللي جا ما يجلس، صافي. ما بغينا حتى شي واحد، ما بغيناش هادوك بحال هادوك الناس، ما بقيناش باغيينهم في بلادنا، هادوك خطر علينا في بلادنا، هادوك ما بقيناش مأمنين ليهم في بلادنا، صافي سالينا. انا المهم حتى لهنا، انا حتى لهنا غادي نخلي هذا الفيديو طولته، بارك الله يجعل البركة الى فيديو. المهم عندي ما نقول مازال، ولكن هذا هو جهدي. كنت درت فيديو وما لحتوش، ما ملي خسر المغرب ما بقيتش لحتو. المهم حنا ما خسرناش، حنا تسمى ربحنا وعرفنا عدونا لصديقنا، وان شاء الله العقبال لكاس العالم، عقبال كاس العالم ان شاء الله. ونتمنى من الله تبارك وتعالى يكون لنا خير في هذا كاس العالم، يكون لنا خير، نطلعوا طلعات مزيانين في كاس العالم. واللي ما لا ما نربحوش، على الاقل هذوك الناس راقيين، هذوك الناس ديال ماشي مجحومين، ماشي مهلوكين، ماشي مشحومين على الكيسان، وماشي مجحومين على الفلوس، ماشي مجحومين على ماشي ظالمين بحال هادو ديال افريقيا، ماشي مشوشين، ماشي همجيين. ماشي همجيين. صافي، افريقيا همج، افريقيا همج، ماشي همجيين. على الاقل تما الا لعبوا غادي يلعبوا لعب نقي، ماشي بحال هذا اللعب اللي كيعذبوا، اللي كيشوشوا على اللعابه ديالنا ووتروهم وما خلاو ما داروا ليهم. للاسف الشديد هادشي دابا خلانا نعاودوا الحسابات. هادشي خلانا نعاودوا الحسابات، لا شعبا ولا سياسيا، حسابات كلها، سواء الشعب سواء السياسه. المهم غادي نعاودوا الحسابات مع هاد الناس. ما باقيش تعاملوا معاهم، ما باقيش تعاملوا معاهم بالسهل، ما باقيش تعاملوا معاهم بالسهل. اي حاجة بالثمن، بغاو يشريو الثمن، بغاو يدخلوا المغرب فيزا، يكمل 3 شهور خرج بحالاتو. اللي بغى يقرا يجي يقرا بالفيزا ديال القرايه. خص ديروا، قننوا، قننوا بلادنا. بلادنا راهي زوينة وعظيمة ومحسوده وطامعين فيها بزاف، وخصكم تقننوها، خصكم تقننوها. راه هادوك قالوك هما راه هذه هي بلادهم، قالوك حنا هذه ماشي بلادنا وهما هذه بلادهم. شحال هذه باش قالوها، راه داروا شحال ديال الشغب، ما خلاو ما داروا. قالوك حنا خصنا نخرجوا نمشيو لاوروبا، وهما هذه بلادهم وهذه هي افريقيا ديالهم. المغرب افريقي، خصهم يجلسوا فيه هما. اش نستناو حتى يخرجونا من بلادنا؟ هادشي اللي داروه في ال terrain راه كارثه، هادشي اللي داروه في ال terrain كارثه، وهذاك المدرب اللي كيتحكم ويبرق في عينيه راه كارثه. هادشي بزاف. صافي، عرفناكم على حقيقتكم. صافي، سيروا ركبوا طيارتكم، هزوا كاسكم وسيروا علينا. واللي جا حتى هو يمشي في حالاته، ما يبقى حتى شي واحد. واللي جالس في المغرب بلا وراق يمشي في حالاته. اللي ما بغاش اما يقاد وراقو يمشي لبلادو، يمشي لبلادو ولا يمشي فين يتربى. اللي ما عندوش الوراق يمشي في حالاته. صافي، بركة من التساهل، ما باقيش تساهلوا مع حتى شي واحد فيهم، راه خطيرين. انا بانوا ليا خطيرين، وداكشي اللي كانوا كيقول عليهم الناس كاين الخطر عندهم، الخطر كاين، خطيرين. راه غير حنا كنا قلنا السينيغال صديقه، ما بقات لا صديقه ولا يحزنون. المهم حتى لهنا، نقول لكم الى فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.